انا مبسوط من الكونتنت اللي عم نزله، وفي تفاعل كبير يعني من تاني جوله لهلا. ايوه عاليين منيح كثير كثير عجبني انا البروفايل تبعك يعني كل شيء ماشي فيه صح يعني. بس اقول لك على شغله، انت في الستوري نايم. مو نايم، بس قاعد توجه الناس انه ادعموني بالكذا، شوفوا المقطع اللي نزلته، هذا الكود تبعي على هانجر ستيشن، روحوا اعملوا كذا. بس توجيه للناس. قاعد تعطيهم اوامر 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 اوامر. ليش؟ انا هيك معود يعني، بس انه بليز دعموني على هانجر ستيشن، بليز بليز بليز. بس لازم فرجيهم شوي اكثر عن حياتي يمكن. الحين صارت الناس تتابع الستوريز اكثر من البوست نفسه. 100%. هلا انا اكيد ما عم بأمر ولا وجه الناس على اللي لازم يعملوه، بس من هلا ورايح رح بلش احط ستوريز خاصه فيي اكثر. البروبلم تبعي بالنسبه لي الخوف it hinders you، بيعيقك يعني. الخوف بيكون مثل عصي بالدوليب صراحه. فانت عم بتخاف تغني اوقات الفول فويس نوتس انت فيك تجيبهم. صراحة أنا خاطر هيك ديما راسي يفكر ويقول إنه ليه أنت ماكش باش تصيبها، أنت ماكش باش توصل لذيك الطبقة أو إنك باش تخرج هذاك النشاز. ليك اي يعني لما تقول ما هي راوند بتكون يعني ما بدي اعبي، اعتبر انا عندي اودينس عم يحضرني بالمسرح، ما في مايكس. 3 4 نايس. اوكي بس بدي منك شغله، I need you to keep steady. اوكي لأنه يس لا اوكي ثابت. خلي راسك ثابت. 3 4 You're moving a lot. زي راسك يتحرك. أنا ربي معايا ديما راسي يتحرك فإنه لازم نكون ثابت شوية. تفهمنا. ثبت راسك. طلع فادي اللي فيك. والله اي طلع فادي بس عن اللي شو فيك. نحكي؟ عن اي شيء. هلو لا هلو هلو. ايوه. بس حابب اقول لكم انه ميرسي كثير انه طلعت امبارح ترندنج على تويتر بهاشتاج فادي فتال وبهاشتاج بوليفار مواهب، وهيدا اللقب بالساهروا من وراكم، فانا بحبكم كثير. مين اعطاك اللقب؟ انت وسلطان. نمر المواهب. تستاهل يا نمر المواهب. حبيبي. يعني كيف انت شايف مقاسه؟ راكب ومظبط؟ بعقد. في احد مصمم لك اياه؟ ايه على قد هيك جاي لابسني لبس. يا عيني يا عيني عليك. خليك كذا على السوشيال ميديا، فاهم؟ تحاول تطلع شوي يعني عن جو التفاعل، عن جو البوليفارد، عن جو صور المقالب، صور وانت تطقطق مثلا على سالم، على بسمة، على